لن تكونوا بخير. العالم سيعاني والكثير سيجوع. نحن الحلفاء الأقوى. لا تفكروا حتى بالأمر. وجودنا أفضل من عدمه. هنا موسكو وهنا واشنطن. وماذا لو قلت لك أنهم اختفوا للأبد، أو أنهم لا يوجدون في هذا الكوكب؟ سؤال جاوب عليه رئيس مجلس العلاقات الخارجية الأمريكي ريتشارد ناثان هاس، والذي وصف ما قد يحدث إذا غابت بلاده عن العالم بالرعب. العالم بدون أمريكا سوف يتسم على الأرجح بالأزمات المزمنة والصراع، ولا يكون هذا سيئا بالنسبة للأمريكيين فحسب، بل لغالبية سكان كوكب الأرض. أزمات، صراعات، وعالم سيء. هكذا قال ريتشارد في شرح سريع لما قد يحدث للعالم إذا اختفت أمريكا. واليوم يجب أن نطرح سؤالاً أوسع، فالعالم يعيش على كفتي أمريكا وروسيا. موسكو تشعل حرباً على أبواب أوروبا، فيختل توازن الكوكب بالكامل اقتصادياً وسياسياً وعسكرياً. واشنطن تقرر من تدعم لتشعل الحرب أكثر، وقبلها أشعلت الكثير من الحروب. الأسباب تتعدد والأهداف كثيرة، واليوم ستيب نيوز تنقلك إلى عالم الفرضيات لتجيب عن السؤال الذي طرح قبل ثوان قليلة: كيف سيكون العالم بدون أمريكا وروسيا؟ لتكون التفاصيل واضحة ولتدرك ما قد يحدث، سنبدأ معك من القطب الأكبر أو ما يسمى بكبير العالم، الولايات المتحدة. ماذا لو اختفت الآن؟ في الواقع أكبر الخاسرين ستكون إسرائيل بالمرتبة الأولى، اقتصادياً وسياسياً وعسكرياً، إذ أن ضمن الولايات المتحدة يوجد ما يسمى بالمساعدات الخارجية الأمريكية، وهي المساعدات التي تقدمها الحكومة الأمريكية لحكومات الدول الأخرى، وتنقسم إلى قسمين: المساعدات العسكرية والمساعدات الاقتصادية. أما الدول التي تقدم لها فهي البلدان النامية والبلدان ذات الأهمية الاستراتيجية بالنسبة لواشنطن، ويأتي أخيراً البلدان التي شهدت حروباً. وبطبيعة الحال يقدم لهؤلاء مبالغ أقل ومن الممكن لمرة واحدة. وعلى الرغم من انخفاض قيمة تلك المساعدات في السنوات الأخيرة، لكنها تشكل ركيزة أساسية بالنسبة للدول التي تحصل عليها. في العام 2019 على سبيل المثال، حصلت أفغانستان لوحدها على ما يقارب 5 مليار دولار أمريكي كمساعدات اقتصادية وعسكرية مقدمة من الولايات المتحدة. في المرتبة الثانية بشكل مباشر تأتي إسرائيل، والتي حصلت على أكثر من 3 مليار دولار حينها، دون الحديث عن الدعم السياسي والعسكري السري بين الدولتين. وفي المرتبة الثالثة دولة عربية وهي الأردن، التي حصلت على ما يقارب 1 مليار دولار. فعليا، وإذا افترضنا أن الولايات المتحدة اختفت، فإن تلك الدول ومعها العشرات ستعاني اقتصاديا. وبالتأكيد على رأس القائمة إسرائيل، التي تتلقى حصة الأسد من المساعدات حاليا، خصوصا بعد سيطرة طالبان على أفغانستان وإمكانية انعدام المساعدات لها، ما يعني أن تل أبيب ستتصدر القائمة، وسيكون عليها حينها إيجاد موارد بديلة من الممكن ألا تحصل عليها إذا اختفى الغطاء السياسي عنها من أمريكا. وبالتأكيد وبالوقت الحالي ستكون أوكرانيا هي الأخرى في ورطة،
كونها تتلقى دعما عسكريا هائلا من واشنطن في الوقت الحالي، ما يعني حتمية هزيمتها. على الجانب الآخر سيكون حلفاء روسيا في ذات الورطة، على الرغم من كون موسكو لا تقدم الدعم المالي لحلفائها، لكنها تلعب دورا مركزيا في قوتهم العسكرية والمحافظة على وجودهم أو وجود بعض الأنظمة. فعلى سبيل المثال سوريا، تقدم روسيا لرئيس النظام السوري بشار الأسد دعما كبيرا منذ العام 2014، وكما تشير الوقائع فإن الفضل ببقائه على كرسي الحكم حتى اليوم هو تدخل روسيا وقتالها معه ومساعدته على استعادة مناطق واسعة من سوريا، واختفاؤها سيجلب الكثير من المشاكل لذلك النظام، قد تصل لدرجة انهياره في مشهد دراماتيكي وسريع للغاية. يضاف لذلك أن الدول التي تقع تحت جناح روسيا أو ما تسمى بدول الاتحاد الروسي ستعاني كثيرا، كون أن أغلبها بدون جيش فعلي، واقتصادها يعتمد بشكل رئيس على ما تمنحه روسيا لهم مثل شيشان وغيرها الكثير من الدول الصغيرة. إيران قد تفقد بعض الغطاء السياسي الذي يساعدها في وقت الأزمات، والمتمثل بروسيا التي لا طالما استخدمت حق النقد الفيتو في مجلس الأمن لدعم إيران. الصين ستكون وحيدة في عالم يرفض الشيوعية بشكل عام، ويرفض أفكار الحزب الشيوعي الذي يريد بناء دولة ونظام مختلف عن كل الكوكب. لذلك وإلى الآن يمكن ربط اختفاء أمريكا وروسيا بفكرة رئيسية هي انهيار دول فعليا. ولكن ماذا كان يمكن أن يحدث لو لم تكن كل من روسيا وأمريكا موجودة بالأصل؟ هنا الإجابة ستطول جدا، ويجب أن نعود بك كثيرا بالزمن، لكننا سنذكر لك أبرز الأحداث التاريخية التي كان من المنطق ألا تكون موجودة. لو لم تكن روسيا موجودة لما ظهرت طالبان أو تنظيم القاعدة للعالم أبدا، ولما كانت أفغانستان قد عاشت كل تلك الحروب الطاحنة في السنوات الماضية، لأنه ببساطة لما كان الأب الأكبر لروسيا والمتمثل في الاتحاد السوفيتي قد قام باحتلال أفغانستان، ولما نشأت حركات مقاومة نتج عنها في النهاية تلك التنظيمات التي فتحت حربا طويلة الأمد ضد السوفييت أولا ثم الأمريكان. ولو لم تكن روسيا موجودة لما استمر النظام السوري بالحكم حتى اليوم، كما أن هتلر كان سيعتبر منتصرا في غياب روسيا أو الاتحاد السوفيتي، لأنه في الواقع سيطر على كل أوروبا الشرقية باستثناء الأراضي الروسية الشاسعة التي من المفترض ألا تكون موجودة حسب فرضيتنا. ومع غياب روسيا عن هذا العالم ستكون أوكرانيا اليوم تعيش بسلام للغاية، لأن روسيا ليست موجودة ولا تريد منها شيئا. لكن هناك سلبيات. أوروبا ستكون في أزمة طاقة مستمرة، لأن أقرب الموردين النفطيين إليها بعيدون للغاية عنها، ما سيشكل صعوبة في نقل الغاز الطبيعي إليها، ليس كما حدث مع روسيا في السنين الماضية. على الجانب الآخر، لو لم تكن أمريكا موجودة أبدا فهناك الكثير من الأحداث ما كانت ستحدث أبدا. في البداية كان من الممكن ألا تستسلم اليابان سريعا في الحرب العالمية الثانية، لأنها لن تضرب بالنووي في هيروشيما وناكازاكي، وهو الأمر الذي قد يؤدي لفرض شروطها وعدم انهيارها التاريخي. وفي ذات الوقت عدم ظهور السلاح الأكثر فكا في التاريخ، وهو السلاح النووي، أو على الأقل ما كان سيسقط كل هؤلاء الضحايا. وفي سيرة الحروب أيضا، لما كانت أفغانستان ذاتها التي شهدت الحرب مع روسيا ستشهد حربا طويلة مع الولايات المتحدة التي تقريبا لم تنتهي حتى اليوم. وفي العالم العربي كان من الممكن ألا تدخل الولايات المتحدة العراق ويبقى صدام حسين رئيسا للبلاد دون أن يتدخل في حكمه أحد، كما أن غياب أمريكا كان من الممكن أن يفضي لعدم ظهور دولة إسرائيل التي دعمتها كثيرا عبر السنين الطويلة الماضية. اقتصاديا، غياب الدولار يعني ثباتا اقتصاديا أكثر لكل دول العالم،
فمن المعروف حاليا أن اقتصادات كل دول العالم تقريبا ترتبط ارتباطا مباشرا مع الدولار وقوته ومقارنتها به بشكل رئيسي. العالم كان سينقصه الكثير في الحقيقة، لكنه من الممكن أن يكون أقل هدوءا بدون أمريكا وروسيا. مع هذا تبقى احتمالية وجود قطبين في العالم يتحكمون فيه ويطلقون الحروب. فإلى هنا نكون قد انتهينا من الفرضية وعدنا للواقع والحقيقة من جديد، لنقول لك أن روسيا وأمريكا واقع موجود على الكوكب.